سمعوا معايا. اميره بنياتك، بقيتش تقول لي اسكت اميره. تقارت، انا راه تقارت اميره. واش تخرج الزرقاء بدراعي في حوايجي؟ راه تقارت. مرتو راني تقهرت، هو كيقول لمرتو راني تقهرت. يعني هذا هو هذا هو جيل زاد. واش هذا هو جيل زاد؟ ما ضرب فاس، ما ضرب بالا. انا ما بغيتش كاع تضرب الفاس ولا البالا. ما فهمتش واش هذا هو النوع اللي غتعتمد عليه، اللي كيقول لمرتو راني تقهرت، هذا هو اللي غادي تعتمد عليه يدير اسره ويدير شنو نقول؟ ما عرفت ما نقول في هاد النوع هذا ديال البشر. والله ما فهمت شنو نقول في هاد النوعية ديال هاد البشر هذا اللي كيقول لمرتو راني تقهرت. واش هذا هو اللي عايز مسؤوليه؟ شكون اخويا انت تقهرت؟ شكون اللي قال لك تزوج؟ شكون اللي قال لك تزوج؟ شكون اللي قال لك تزوج اصاحبي؟ واش ناضو حطوا عليك شي حاجة على عنقك، قال لك على عنقك، قالوا لك تزوج؟ مالك اصاحبي؟ مالك على حالتك؟ مالك على حالتك؟ مالك على حالتك؟ كتبكي على مرتك كتقول لها لا لا اله الا الله. الا كان هذا هو جيل زاد راه ما زاد ما والو. تحياتي للناس في مكانه.